ما عم بسمعك يا اخي، تفضل. ما عم هلا كنت بالمشفى، ليش لحتى ارجع؟ ما عم بسمعك. طب لحظة لحظة بس لحظة، عمو في عندي مشكلة بالسمع، معلش تشوفني بس شو عم يحكوا معي. ما عندي مشكلة بالسمع، ما فيني اسمع. حطه انت بالعالي، حط لي اياه بالعالي. طيب ها يلا. ها ايه. الو الو. نعم عم، شو طلبك؟ كيفك يا اخي؟ تفضل صديقي، بس هذا الشاب اللي معه مشكلة بالسمع، أنا بمشفى الرازي وهلأ هو طلع، بس خبره أبوه توفى ولازم يرجع على المشفى. أبوه توفى ولازم يرجع على المشفى. شو قلت؟ شو قلت؟ بس خبره أبوه توفى ولازم يرجع على المشفى. طيب إذا هو يعني ما عم يسمع، شلون بدي أقول له هذا الشيء؟ أبوك بمشفى الرازي. ايه يا عمو، ايه توفى ابوك بالمشفى الرازي، رجع على المشفى لا الرازي. لا اله الا الله، شو عم تحكي لك يا عم؟ لا اله الا الله، كلياتنا بدنا نموت، وانا ممكن هلا قلب موت. امشي هيك برجال لشو؟ مو رجال انت؟ ابي يا عم ابي. امشي ابوك وانا ابي ما من امبارح، شرف امشي. هوية ابوه معه، طيب ماشي، يلا ماشي ماشي صديقي. إيه بس تعلي صوتك شوي. إيه معلش. ايه صلي على النبي. اللهم ابوك شو بو؟ ما في شيء، هدي هدي، صلي على النبي. هلا كنت عنده بالمشفى. الله يرحمه الله يرحمه. روح خذ الهوية تبعه وروح. شو عم تحكي انت؟ صلي على النبي هيك. شو عم تحكي انت عم؟ هو ما حكى، هو هو ما حكى، روح اتاكد، صلي على النبي ولا تدوش، هدي هدي. طيب. هدي، ها هدي هدي، انت رجال رجال انت، انا لله وإنا إليه راجعون. هدي هدي، صلي على النبي وتأكد أول، تأكد تأكد، لا تبكي لا تبكي، لا تدوش لا تدوش، هدي. طيب. بسم حاضر الله حاضر بسم الله حاضر بسم الله. قل لي هلا شو الموضوع؟ أنا عم استعجل وراي متأخر على شغلي. يلا مشفى شو؟ الرازي، الرازي بالمزة. شو؟ ايه ماشي بس هيك. شو عمو شو؟ ماشي. شو؟ قل لي عمو، قل لي شو؟ مشفى الرازي. ايه بالمزة. ايه شوفي ابوك. شوفي ما بعرف، ما قال لي، بس هيك روح. ما سمعني. طب بس علي لي صوتك شوي. مشفى الرازي. ايه بالمزة. ايه شوفي. روح لهنيك، في لك حدا هنيك رايح لهنيك. ايه ايه طيب طيب ماشي، طيب يسلم. طيب شكرا شكرا، تسلموا ايديك. قال روح على مشفى الرازي، ما في شيء ما في شيء. ما اسمع، ما سمعت. روح على مشفى الرازي. مشان شو؟ خلص وكل الله تكرم. بتحب امن لك اياه بتاكسي؟ اهلا وسهلا، على عيني تكرم. هلا كنت هنيك انا وراجع على البيت. والله هلا بدهم اياك، روح لهنيك. قل لي قل لي اذا في شيء، مشان الله قل لي. لا تخاف معلم، ما في شيء. طيب ماشي. طيب طيب اللهم صل على النبي. طيب ماشي. بتحب وصلك؟ بتحب ساوي؟ لا لا انا بعرف القرنه، لا انا كلي تمام، بس عندي مشكلة بالسمع. لا هلا كنت هنيك. لا اخي اذا ما بتعرف قل لي. لا والله انا كنت هلا كنت هنيك عن جد. صلي على النبي. انا هلا كنت هنيك، صدقني صدقني. لا تخاف خلص انا مالي خايف. شو عمو قل لي شو في؟ حبيبي بتروح من هون ايه على المزة على الاستراد. ايه في مشفى هنيك اسمه مشفى الرازي. إيه ليش شو في شو في؟ يعني انه ما قال لك ليش روح؟ لا ما قال لي، قال لي روح لهنيك. يسلموا يسلموا كثير عم، يسلموا. عم يا عم مرحبا، كيفك؟ أنا كثير بتشكرك إنك ساعدتني، أنا بسمع منيح، نحن عم نعمل تجربة اجتماعية والله يكثر من أمثالك، وعن جد شكرا كثير لك وآسفين يعني حسيتك مستعجل، تمام، والله يطول بعمركم يا رب. منيح اللي منيح اللي هيك، لأنه أنا ما حبيت الخبر وفاة كان. لا يلا ولا يهمك، شكرا كثير لك، يسلموا إيديك. روح الله ييسر لك. كلياتنا مسلمين بعض عمي، ماشي؟ ان شاء الله بيكون ما في شيء. طيب هلا تعال لك شوي. اول شيء هات بوسه من راسك. على راسي. انا بسمع كثير منيح. والدي موجود، الله يخلي لك اولادك. الله يخليك. تمام. نحن بس عم نعمل تجربه اجتماعية مشان نعرف انه لسه في تفتل معي هيك معي شوي، ما في طول بالك هلا رح دلك على الكاميرا. انه لسه في خير. انا عن جد بكيت انت وقت ضميتني، لانه اول شيء الاب غالي، حتى انا وعم مثل الخبر صدمني. تمام، فانت حدا رائع جدا، فشكرا كثير لك على هي الاخلاق الحلوة كثير، عرفت؟ والله يطول بعمرك انت ويخلي لك اولادك اذا عندك. حبيب القلب، اعمل لي bye للكاميرا هنيك بس. تمام عمو، مرحبا، كيفك؟ انا بسمع كثير منيح. ايه. وان شاء الله ما يبلوا هالعيون الخضر الحلوين. اهلا وسهلا. نحن عم نعمل تجربه اجتماعية، بس نشوف العالم كيف ممكن تساعد هيك حاله مثل الحالة اللي انا مثلتها هلا. أيوة. تمام، فانا بتشكرك كثير، حتى انه قلت له انت انه ممكن امنه بتاكسي، فهذا واضح جدا انك انت حدا يعني طبعا هذا واجب، يعني انسانيتك كثير حلوة وكثير انبسطنا فيك يعني. على راسي. انا اسمي طارق، انا الحمد لله بسمع منيح والله يديم هالنعمه كلياتها علينا. موقفك ما كان انساني بحت، لكن كان موقف انه انت امسك حالك، عرفت؟ فهذا الموقف اذا بلغتك انا احسن ما يبلغوك لبين ما تصل. فهذا الموقف كثير مهم بالنسبة لي. نحن منصة على ال social media عم نعمل تجارب اجتماعية عن الناس الطيبة اللي مثلك، تمام؟ فشكرا كثير لك، وما شاء الله يعني لساتك شباب اكثر مني. انا قد ابوك. ايه تماما هيك شيء يعني، اكبر شوي. ابوك قديش عمره؟ 73. انا اكبر من ابوك. الله يخليك، الله يخليك لصحتك. قول bye. طيب ما عندي مشكلة، bye bye، ما عندي مشكلة. السلام عليكم. شكرا عم بس سلم. طالما في رحمة بقلوب الناس فالدنيا رح تبقى بخير.